احذر عدوك مرة وأحذر صديقك ألف مرة. هذا اللي ينطبق على الشاب الجزائري صهيب، اللي أبكت حكايته جميع الجزائريين وكذلك غير الجزائريين. أي واحد سمع بقصته أو شاهد الفيديو متاعه أكيد دموعه هبطت من غير ما يشعر. شنو حكايته؟ خلينا ناخذ عبرة منها. صهيب استدعاه أو نقول استدرجوه اللي ما يسميهم أصدقاء إلى شرب فنجان من القهوة، ثم يعني كيف بعدوا على أنظار الناس وخرجوا من المقهى سكبوا عليه ماء الفرق أو ماء النار، وذاك تسبب له يعني في عدة حروق في جسمه، وكذلك فقد نعمة البصر. بالأول كان يرى شوية، لكن الآن للأسف ما عاد يشوف حتى شيء. هو قال انه يعني من الغيرة، قال ما علاقته ما هيش كبيرة معاهم، لكن هما ما يحبوش ويغيروا منه. هذا يخلينا بصراحة نعيدوا نظرنا لعدة أشياء وعلاقتنا بالناس، ما نعطيوش ثقة لحتى حد. مش كل الناس تستاهل الثقة، والوحوش البشرية ما عادش عندها حدود في الإيذاء والشر. ربي بعد علينا بنات ولاد الحرام، وربي يشفيه وياخذ له حقه إن شاء الله.